طاجين الدجاج البلدي على الطريقة البسيطة ديالي، ولكن ما نقولش لكم راه كيجي واحد المذاق وواحد التعليكه كتجي فيه، كيجي رائع جدا على الطريقة السوسيه بالضبط. اذا هنايا تبعوا معايا الوصفة. بالنسبة للدجاج ديالنا من بعد ما كنغسلوه، يعني ضروري الدجاج كنغسلوه بشوية د المليحه وكنغسلو الحامض صافي. هنايا في الكوكوط كندير الدجاج ديالي، كنزيد عليه الزيت ما بين الزيت البلدية والروميه. بالنسبة للعطريه هنايا استعملت الملحة، البزار، سكينجبير، خرقوم البلدي، مروزيه ديال الدجاج، واحد المكعب ديال الزعفران الحور، واحد بصيله مشلضه والربيع. كنسد عليهم واحد نص ساعة غير مهم يطيب نص طيبة، حيت غادي نطيبوه باقي في الطاجين. من بعد كنستفوه هكا في الطاجين وكنديروا عليه البصله اللي كنقطعوها شنيتفات. بالنسبة للبصله من الاحسن تستعملوا بصله الحمراء صافي. كندير عليها الربيع. هنايا غير شاركت معكم واحد l'astuce بالنسبة الا كنتو زربانين على الطاجين ديالكم بغيتو يطيب.